الزول في اللون مرحبا يسون السلامات سيري ما كنت فاهم. نهضر شحال ويا كيني في لاكوب د لا ليغ. نناد بلي لوبجيكتيف مزوارو تربعت لا جياسكا وين دنان ويدي خدمن في تربعتها كينا ناي لوبجيكتيف سيتي ا فان دو سيزون او موان تكفوت ان تيتر et le titre le plus proche يتلا تزمر تساوي pour une équipe jeune اون كونستركسيون مشي درنا لا كوب د لا ليغ. دونك بضد لا كوب د لا ليغ ذا شو اغلاقاتيفيتي باش اتساوي لا كوب دو لا ليغ كيني. دونك تسرا اتلايكيم اتابوني مرشان الحاجه تاع مزواروث. مرد نمر كان نهضر في الماتش نيغي لي كي تاع ماتش نناد نزرب بلا تسيري لا روتاسيون ديك استمقر مليح لا ديك لا روتاسيون فاند كالي جوار سكنند بلي ساعن لي كاليتي ما عاد نهضر في غانم ما عاد نهضر في الطوبال اما سيرتانمون ما عاد نهضر في الشيخي باسكو ما نولي لا روتاسيون مي تو خدام ذا شو دي تساوي الشيخي كذا شو دي تساوي مي باركي يعني ديفيرونس مقارن مليح ودن قرار الشيخي كيف لا روندمون يصير بن شريفه انه يبغى يزماسي يكسب كوسي بن شريفه مي كومام يخدم كلك شوز داخل الستاد كو سوا في الكوتي اوفونسيف ميم في الكوتي لا ريكوبيراسيون اي ميم لي سورتي د بالينس تكنيك. دونك يزمر كاين على فونير مي يكمل مي يلعب سلا كونتينيتي مي يكمل يلعب يزمر يدير في كل حاجه. مي دان اوت كوتي اناريار داروا يلاق مليح اناريار داروا لا جياسكا باسكو علاش اناريار داروا لا جياسكا avec une de l'envie l'offensif نغ فوالا نسعك الروم كي تان جوار يخدم كي يلاقي الحال دو كوتي ديفونسيف مي ميم دي انتيك اوفونسيف ذا يجيني تنلوم اسكو سي شحال لي ماتش بيسكو يتالي رزاز جو بونس ميم لافاني لي كونسيني نس لي بروميير طوني دونك نحواج نجوار ما كيني دونك نابوي في لي جوار دي فهنن يضلي الماتش ني يضلي مد نهضر في لاطاك في غانم في الطوبال داير نهضر في الطوبال même sur les réseaux sociaux où Ned Tobel c'est le joueur qui marque le 8e but نسيضلي c'est l'un des joueurs l'un des seuls joueurs اللي جالس كي ماركين دي لعب هضرات في السيضلي نهضروا دوس انا قاعد نف بن سايح في لو فيت كو ماركر شحال يقدي يلعب سي فريمون الحاجه يسوها من مليح دي شامبيونا. مي الطوبال دنتيق لاني تماركي ميم لا كوب د لا ليغ دنتيق ماركاني بسكرا دنتيق ماركين كونتر تلمسان دونك سي ان بوتور سي لو جوار غاني سي ان بوتور يتماركي ابري نبوز لا كيستيون بيسك الماتش ادي الحو لا سول بليسور لو سول جوار يزمرن ودي تلحق قرب بالك لا فينال دونك تيتولار بيسك نتولي بلا دوالنا كل جوار جو بونس دبو الحياه باسكو لا بليسور جونو نهضر ديجا نولا مكي حق لا فينال لا كوب د لا كاف سيتي ليميت يعني الا يسعى خير من الوقت الساكي واش خير من الوقت مازال 3 جور تلعب الماتش كيني. جو بونس كو مودي راح يقرا لو بلان ادي يلعب الطوب التيتولار وجوار كيني يتساوي لا بروفوندور ويزمر ذي يكولي لا لين سيرتانمون يسعى لا فيتاس مي انتيك يتستيري يسعى من فراب اندا سي ان جوار كي كادر لي فرابينس نولات كونطا لوس ما يكشمد لونيك اوكازيون يقلان ذنتي تيدي خدمن لوكازيون يقلان يكشم داعين من لا ماركا دونك يزمر دياوي ان بوت باسكو ادنا وضا برد نظره في الماتش كيني لا جيستيون بسيكولوجيك الماتش ادي تولعب في شغل كيني تولعب في لي زوكازيون ولا قررت راتير سيرتانمون الا قررت الشمط لادفيرسير انك ديال الماتش الا قلا الادفيرسير انك اتسوفغط رابيدمون لي بلون دو جو راك دي يخدم يا جوار لي امبريفيزيبل رزاف سي بور سا نهضر في لا بروتيجي لي جوار ميغينين بو عليا الماتش قاعدان اون اوري مي يلعب فري فينالمون سيتي بيان ميديكش ما كان روبلاسون باسكو جوار كيما يكشمد يزمر دياوي شويه لامبريفيزيبيليتي اينيك زمانه كي خاص باش تربح كونطر ماركيت كونتر اون ايكيب بارك يغلقنا كل لي زيسباس فوالا سي دي جوار هادي حوجه مليح الى ماتش كاينين ابار بولحياه لو تورينس يسعى الشك مي لي زوت جوار كدو غادي سوا السويد اي عبد السلام بن شريفه بن شعيره بن سايح دونك ما نسقسي كان منزمر كان نسقسي باسكو جو بونس امي كان نلعب كونطر ليكيب ميغارا ça va dépendre ديغانتيك قوم كي تلعب مقرا ونزرام كي تلعب مقرا ندبري في مقرا نخدم لافو ماتشي مقرا ناناليزي ليكيباكي ونولا تمشي كي تعدى دون تو لي كل لي ماتشينس دونك و الا قد نيوت الحاجه
سي مانيكش ما نهضر في الماتش هاكي ما راه نهضر في مقرا كنولى شحال لو طون دو روبو يبوين الدرني ماتش يلعبن سي 27 جويي الدرني ماتش يتلعب مقرا 27 جويي قلع 7 10 جور دونك 14 جور يسعان بور بريباري ان ماتش نبدا نولى بلي لا بريم اي تو مي نولى تما يتلمسان في لا بريم بور موتيفي كونتر لا جي اس كا نزرا خاص ولاش لا بريم لا فيكتوار نيكا كونتر لا جي اس كا تيني لا بريم بور سيرتان جوار دي شامبيونا مي لو طون يجي دو روبو 14 جور 14 جور يسعان باش تبريبارين الماتش كيني ولا جي اس كا بوندون هاك لي 10 جور كي تاع فتاكي شاك 3 جور تلعب ماتش وتصاوب تخدم لا روتاسيون دونك لا فريشور فيزيك نزمر ديني لا فريشور فيزيك ما بريبارين بيان مقرادي لي بلو فري فيزيكمون اي سي بلو لوجيك فيو الطون دو روبو يبون لي جوار لا جي اس كا وفيو شحال لي ماتش لافن مي كاستيون ريتم الريتم مثلا الكوتين لا جي اس كا نشفى في الماتش في النهد نلعب كونتر النهد ديال لا كوب دو لا ليغ النهد سيتي لي ديكلاراسيون ديالي بلال كينان سيتي لو مونك دو ريتم ميم امراني دون الماتش نعدان لا كوب دو لا ليغ من لا فيسينا لا دومي فينال يفان دو لو مونك دو ريتم باسكو لي زيكيب نو تلعب انت ام كي تلعب لا جاسكو ساني تسونشيني كوب دو لا كاف اي كوب دو لا ليغ اكو شامبيونا دونك اش تاغينيوك سي كومام الريتم هذه اللي قلت الجهه مي كثيرنا لا فريشور فيزيك كتيلي ليكيب المقاله ابري مكرف لافا كود ليكيب راك يغلقن كلش les schémas qui sont proposés c'est bien sûr la componente évidente le 4-4-2 le 4-3-3 bon c'est avec bien sûr أربعة تلماس بن عبدي وقاسي رايح بن شعيرة زات بن سايح بولحية الذفير évidemment les 4 joueurs بن شريفة أيد عبد السلام سوياد لك تذكرون بن بوطي لي بوت مي ما ولاش بولحية اسكو بوعلي راه ديك شمن ماسكون تروحوا يرى الشيماني ضرب بوعليين ولا كوب دافريك يخلى خلي فردني مي كتفا بولحيه تكشمت بوعليا انا غنولي لطوبال ان كيني بيرسونيلمون تولي بلي ظل طوبال كي بو ابورتي بلوس ارزات لا جي اس كا دان بوين دو فيو لا فيكساسيون باسكو طوبال هادي كارتي لعب ليكيب المقرا elle sera obligée de faire تيكارتي لي لاتيرونيس خاطر مكيتي دنا اون فو با فير لا ميم ايرور عندها نزرب لي ثلاث ليكيب زاتنا اتغلق كلش ونكون نفوكاليزي كلش في لاكس اي اسن نجي لي لاتيرونس ناس تعرفوني فوت دي جوار هادي تيكارتين لعبه في لي كوتي سوا بن سايح هادي تشفغان هادي صح الكوتي وكسار هادي تعاون بين شريفان ولا لا كونيكسيون بوغراسن مي الكوتي وكسار وين ديرانتيك ça doit se faire الا لقى الجوار راه يخدم مني خديمه كيني ابري بولحيا بلوس داخل لاكس دونك ونزمير نديسيدي الثوره ليكيب راه يلعبن الماتش يتولعبنا 4 جور سي امبوسيبل مي مالد نفك ثموغلي انتوالي 5 جوي يقتلع في لاطاك مي الا قرا هذاك الشمن لي جوار لا جاسكا دون اون بريسيون مسعره المعنى نناد بلي سي ان اوبجيكتيف ultime le match le plus important que c'est gagné de Wagi et le favori de la GSK et la logique de la GSK mais le football ils m'ont dit n'importe quoi le football on doit laisser des équipes se défendre t'as pas تربح انت à la fin ماكش تستراتيل دونك الماتش هاكي قد تكسر خلال لا بريسيون دي باسكو كدي يسعوا لا بريسيون معنا فو ابروندر دي الخسارات اللي قعداني لي فينال اللي عدان et quel que soit la finale coupe de la ligue coupe faut gagner il قد تربحوا donc tu fais tous les moyens وزاد لي stade 5 juillet le gazon la جاسكا سكو ساغيني 5 juillet quand même تماركي لي بوت تلعب بالون وتحمل ستاد 5 جويان دا تيكارتي بيان نلعب ذيكشن ولا كوتون سبور امشي فغند كوتون سبور دونك ما ثماركاد ما تكشمض ثماركاد لي بريمير مينوت ادفع ليكيب المقرا tu peux tuer le match donc يقد تكشمض ايفيدامون الا قد تكشمض الادفيرسير هناك الا قد تكشمض الادفيرسير هناك تكشمض الريتم تعرف الريتم ايفيدامون بيان جيري الماتش با ساعه 5 شونجمون جو بونس تكفون مليح باش تيزمر تجيري هذا الماتش كايني ميم سي تقول مرات ماركي مي توجور تقيمض دخلنا الماتش ذيك كاينين زمرد الساكينيه في لاكتواليتي كاينيه في لا بروغراماسيون الماتش اللي تولى لو 10 5 جوي في 7 تمديت
مي ازكا دو نغرد نهضر في ليكيب المقرا لي بلون ليكيب المقرا كونتر لا جي اس كا اد ولي لا دي زانديفيدواليتي زمرنت تخمنت لي بروبليم ميم سي سنيثن سن مقرا مي اني ور صوضا كون دينا ثان ميرث نون قيمت دي لهنا ورثي ميريث.